مظاهر اجتماعية تصير بحياتنا اليومية. تضحكين قدام العالم. لا والله يما ما اتجوز بلعب. عليك. انا اعلمك في البيت. يما ما سويت لك شيء. شو احسوبي؟ اي حكاية مالي بعد، اي حكاية مالي. كل عدل، كل عدل، لا تخلينا امد ايدي عليك. صورناها لكم حتى نشوف بيها ردات فعلكم ونحرك بيها مشاعركم. ما ارتاحت كله من وراه. انت لين ما فاقد امي كذا تحكي ترى الله واحد تعالى. غيرك يتحسر على الام. حرامات ربيته. دعم. تحكي هاي؟ شو تحكي هاي؟ شنو هاي اللي واقف؟ انت ما تحترم نفسك. مقالبنا بيها ضحكه وبيها صدمة. من نفس بالليل واذكرهن. خل نكمل القصيدة يا عمي. يلا كمل كمل. صدقني عندي ناس انا ما عندي مواعيدها اهم مني. حبيبي بس افهمني. ترى مو طبيعي انت، ترى مو طبيعي انت. ليه؟ ظواهر منكم وبيكم وداير مدايركم. برنامج ظواهر يأتيكم في الأوقات التالية.